شلونكم شباب؟ وياكم عريص من العراق. هذا اول فيديو الي بالغابه، اذا اكو تفاعل راح استمر وياكم. الوضع فيطي بغداد، وهسه اني سافرت اغير جو. اليوم اريد اصيد سمك واشوي ولو اني فقر. مو قتلكم اني فقر. بس سمعت حركة، يمكن اكو شي بالشجرة. يلا عريص ما يخاف، كلن طاقات جوا. هسه اشوف شكو. صلوات، اجا الرزق اجا، وجانا كض الغزال وراح اسوي قوزي. هسه الوضع لوز وجوز. هاي شنو لكم؟ لسه ما سويتوا like ومتابعة؟ لان اني عريص لو ام اللول كلها تكبس. صدق سرسرية. صدق شباب، اريد احكي وياكم بموضوع كلش مضوجني. عندي صديقي هبيد، عود متفقين يجي وياي. اي خويه متفقين الصبح نطلع، خابرته قلت له يلا يا معود راح نتاخر. يقول لي والله خويه زوجتي تخربطت وهسه اني بالطبيب، تعذرني ما اقدر اروح.